دعاء لعفو الله ورضاه. اللهم إنك أرحم الراحمين، اللهم إنك كتبت تحت العرش إن رحمتي سبقت غضبي، اللهم إنك تقول ورحمتي وسعت كل شيء ونحن شيء، فارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم اكتبنا ممن عفوت عنهم في ذلك اليوم، اللهم اجعله يوم عفو ورحمة، اللهم اجعله يوم مغفرة وسماح. سامحنا واعف عنا واغفر لنا. اللهم إننا مهما أخطأنا فإننا نعترف أننا عبيدك. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم يا رب اجعل اليوم يوم مغفرة، أنزل علينا رضاك، أنزل علينا عفوك، أنزل علينا رحمتك. اللهم إننا نتوسل إليك يا أرحم الراحمين أن تجعل هذا اليوم يوم رضا كبير منك علينا، فنسعد ونرزق. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، وتقبل منا واعف عنا وارزقنا واغننا من فضلك يا أكرم الأكرمين.